السلام عليكم متتبعي ماماتي الحبيبه اولادي، دايرين لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى على الله انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده باذن الله، كبيركم وصغيركم وقريبكم وبعيدكم ان شاء الله باذن الله. وترحب بكم اليوم في واحد الفكره وهي الباتي شينوا. وما نطولش عليكم وتفضلوا المقادير، وبسم الله على بركه الله دائما وابدا. كنبدا. عندي هنا جوج بصلات، هذا القياس هذا. انا مازال ما طحنتهمش باش تشوفوا القياس، ما هم كبر من الموين مي صغار من كبارين. البطاطا والذره والكفته هي حتى هي غادي نزيدوها. انا هنا الذره راه درت غير حك واحد، مي غادي نشوف عيني ميزانيه نقدر نزيد نقدر مبقاش. دونك هنايا عندي كفته، كل واحد كدير تقدر ديري نص المقاييس. انا درت هنا كيلو ديال الكفته، 2 كيلو تاع البطاطا وهذيك البصيلات وحك. لحد الان راني حليت غير حك. دونك غادي نبداو باذن الله. هنا غادي ندير البطاطا الكفته ديالي الطيب. درت انا شويه ديال زيت البلديه وغادي نطحن هذيك البصله. طحنتها في الروبو، يعني نقطعها رقيقه، تقطعيها بالموس ولكن تكون رقيقه مزيان باش تطلق لينا ديك اللذه ديالها وديك العسل ديالها في الكفته. غادي نزيدهم بجوج. غادي نزيد هاد الاولى ومن بعد غادي نطحن هاد البصله الثانيه وغادي نزيدها. هادي غير البصله الاولى وغادي نزيد دابا البصله الثانيه بليطو البصله الاولى، ودابا غادي نزيد البصله الثانيه وغادي نخليها تحمر مزيان باش طيح لي. عاد غادي نزيد الكفته وغادي تشوفوا المراحل. في هذا الاثناء راه انا غادي نمشي نقطع هذيك البطاطا دي كوب وغنديرها تسلق بوحديتها، ما غندير معاها حتى شي حاجه. غندير معاها حتى شي حاجه، غادي نديرها تسلق في الماء. خليت هاد البصيله طاحت هيا، يعني راه كتشوفوا بدات كتحمر لي واحد شويه. غادي نزيد عليها دابا الكفته تدريجيا. انا الكفته الهدف ديالي علاش كنزيد تدريجيا بحال هكا وتنخلط وتنديها نجيبها. الهدف ديالي وانني بغيتها تفرتت لي في هذيك البصله وميم طون تاخذ المذاق ديال الحلاوه ديال البصله. يعني مازال ما تبلت، ما درت حتى شي حاجه، مازال ما درت حتى شي حاجه. واصلا ما غاديش ندير توابل، ما غنكتفي غير بالسكينجبير والبصل طريقه طريقه والملحه. دونك شوفوا راني تنهرسها، يعني الهدف ديالي ان النتيجه ديال الكفته خصها تكون مفرته، ما تكونش مجموعه. غادي كندعكها هكا يعني باش تخرج لكم النتيجه اللي خرجت لي. هذيك لا سباتول دائما غادي نبقاو نخدموا غير بلا سباتول، غنبقاو نزيدو غير بشويه بشويه، ما غاديش نديروها في دقه واحده. دونك غادي نزيدو غير شويه بشويه، غنزيدو بشويه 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 وكنمعسها كنهرسها بالراس ديال لا سباتول. وعاده كندعكها بهذا كنمرق نمسها هكا شويه بشويه. يفو فريمون لي بيلي باش تفرست لينا. دونك كنكملوا الكفته ديالتنا هكا بهذه الطريقه. يعني انا ما غاديش نوريكم طريقه، وانما كل الناس اللي ما يعني الناس اللي ما تعرفوش كيفاش يديروها تبعوا غير هذه الطريقه، راه غادي تخرج لكم مزيانه. وبطبيعه الحال خاصكم تبعوا دائما جميع المراحل اللي تنعطيكم باش تاخذوا نفس الريزولطا اللي كتخرج لي انايا. دونك في هذا الاثناء غادي نبدا نتبل هاد الكفته ديالي. غادي نبدا ان شاء الله بسكينجبير. هاد المعلقه دائما كنقول لكم، هاد المعلقه راه كتهز النص تاع المعلقه الصغيره اللي كنحركوا بها لا طاس دو كافي. دونك اون بيتيت كويير سي لا موتي دو لا بيتيت كويير. انا درت تقريبا لو ان كار دو لا بيتيت كويير ديال سكينجبير جانجومبر، لو ان كار ديال لو بوافر نوار البزار. والملحه راني ما صورتهاش، نسيتها دابا. مي من بعد غادي نسكر وغادي ندير الملحه عاوتاني. في التصوير راني ما بايناش الملحه، ولكن راني درت الملحه صافي. غادي نخليها تحمر لي وتاخذ النسمه ديال البصله وتفرتت. وغادي نرجع معكم بطبيعه الحال. وما تنساوش ما تحيلوش يديكم من التحراك باش ما تطيبش لكم لابده. الكفته ديالتي ها هي وجدات مفرته كامله، وبحال هذيك شاك غيران ديال لونيون الى ايتي انروبي بالكفته. يعني دارت بها هذيك الكفته. ما بقيناش كنشوفوا الكفته غير، ما بقيناش نشوفوا بليطو البصله، نشوفوا غير تقريبا واحد لا كونتيتي ديال الكفته. والبصله ديالنا نشوفوا البصله اللي دات كبيره. دونك ها هي دالتي دابا، ها هي واش دات. غادي نخليها
على جنب. وغادي ندوز البطاطا ديالي لان قلت لكم راني قطعتها دي كوب وسلقتها في الماء وحده، ما درت معاها حتى شي حاجه، ما درت معاها لا ملح لا زيت لا حتى شي حاجه، سلقتها غير في الماء. وهي غادي تشوفوا دابا المراحل اللي جايه باذن الله. البطاطا ديالتي هي باقا سخونه، حيت صفيتها من الماء. وهذا راه ولا بدا يعني غير تحيديها تطفي عليها، خاصك ولا بدا تحنيها او تمعسيها او on doit l'épiler, on doit l'écraser dès qu'il est chaude. Il faut pas attendre. Donc ما غاديش نتسناو حتى تبرد لينا، غادي تقصح لينا وغادي تعصى لينا. Ça dépend de la qualité encore des pommes de terre. هنايا il y en a plusieurs qualités, plusieurs sortes. انا هنا عندي بطاطا عاديه، يعني الا بقيت كنمعسها وندلكها غادي تولي لي كوم اون بات هوموجين، اون بات عاديه ديال الخبز. زدت عليها تقريبا 120 غرام ديال الزبده اللي زدت عليها، وغادي نزيد عليها واحد طريقه ديال البزار، تقريبا راس المعلقه ديال هذيك لا كويير بلونش، يعني موان كو لو ان كار ديال البوافر نوار. دونك غادي نمعسها مزيان. faut vraiment faire une vraie pâte épilée là. Donc c'est de la patate épilée comme il faut. On rajoute le sel, زيدو الملحه. On va continuer. Il faut que ça soit vraiment une pâte homogène. Donc غادي ندلكو مزيان حتى تولي لنا بطاطا بحال دايرنا العجينه، ماشي درنا البطاطا. وهذا لا سباتول، يعني لا عندك لا سباتول راه هذا تعاونك مزيان. il va t'aider vraiment comme il faut. Regardez quand je pèle, regardez c'est tellement lisse, la texture ديال البطاطا lisse. وهذه c'est une هذه هي la patate purée qui est vraiment bien réussie. C'est juste avec le beurre et le sel et une pincée de poivre. Donc ça c'est une vraiment la purée de la patate bien réussie. Donc moi j'avais déjà vraiment bien travaillé la pâte, donc c'est juste devant vous là que j'ai continué. Donc là je vais partager. Je m'excuse, je parle français encore. Donc là j'ai قسمت هذيك العجين ديالي على جوج ديال المرات. غادي ندير البلا ديالي اللي غادي يمشي للفوق، غادي ندهنو بشويه ديال الزبده. دهنتو بزبده عاديه مارغرين. والزبده اللي انا درت في البطاطا سي اون سورت دو بات ديال الزبده حيوانيه. شفتوا البطاطا يعني بحال الخبز ماشي بحال البطاطا لانها خدمتها بزاف بيديا. دونك غادي نسرحها باش تاخذ لي لا فورم ديال المول ديالي اللي غادي نمشي للفران او التبصيل ديال الفران، لو بلا ديال الفوق. غادي نسرحها كوم الفوق، غنطاليها مزيان. الناس اللي عايشين هنايا في كندا لي سورت دو باتات كو جي فيت سي لي باتات روسيت. C'est une patate il y a 3 étoiles ou 4 étoiles pour épiler. كتمشي بزاف هذه بوغ باش تمشي تولي بطاطا ما هكا بطاطا بيغي. دونك كنسرحها مزيان، يعني نخلي شي واحد الموطع طالع واحد هابط، يعني غنسرحها كوم يلفو في البلا ديالي بلا سباتول بيدينا باي حاجه عندنا، معلقه باش ما بغينا. المهم غادي نسرحوها اي باش تاخذ لا فورم. شوفوا انا راه كنسرحها وكتطلع مازال معجنه، لانها بحال قلتو طلقات الخيط فداك ولا فيها الخيط فيها لاميدون ديالها طالع بزاف. دونك كنزيد هذاك لا فارس ديالي الحشوه اللي مكونه من الكفته ديال البصله. Donc je rajoute l'oignon et la viande hachée. C'est la farce que je vais mettre au milieu. On va étaler ça sur la pâte, bien les patates épilées. غادي نسرحو هادشي فوق البطاط épilée ديالنا.
Il y a des gens qui préfèrent que ça soit un peu acide, donc ils rajoutent un peu de sauce tomate. الناس اللي كتبغي تزيد المطيشه او صوص المطيشه كتزيدها مني كتكون الكفته فوق النار، يعني كيبغيوها تكون شويه حامضه. انا ما تنبغيش البصله المطيشه مع الكفته في الباتي شينوا. Les gens qui aiment un peu acide, ils vont rajouter la sauce tomate qu'on a encore la viande hachée avec elle est encore sur le feu. On va pas la rajouter tout de suite. Donc غادي نزيد هنايا الذره ديالي. هاد الذره انا استعملت ديجا حك جاني قليل، زدت زدت واحد اخر، جوج ديال الحك ديال الذره. مي انا هاد راه كبيره بزاف هادي اللي عندي. هاد البلا اللي غادي يمشي راه سي ان بلا فاميليال. دونك on rajoute le maïs بليدند، هذا كما تنطقوه هنايا بالقبقوبيه بالكيبيكواز البليدند. هنا زدنا الذره ديالنا حتى تغطى لينا الكفته. كاين اللي كيزيد لا صوص كيتشوب، يعني تقدري تزيدي. انا ولادي كياخذوا الكيتشوب حتى الثاني، مني تنعطيهم ملي تياخذوا في لاسيات ديالهم هذا ديالهم الماكله ديالهم العشاء ديالهم في لاسيات، كنزيد ليهم الكيتشوب من الفوق. يعني سيت شوا، وما تيبغيو ترو سكري بليس كو سكري كذا، لان هنايا الذره ديالنا راه حلوه. تقدري ديري هذا بلاص ما ديري المايس كومسا، ديري لا كريم دو مايس. Si vous voulez changer le maïs graine à la place, vous mettez la crème de maïs, ça va être très très bon aussi là. Mais ça va être un peu sucré plus. Donc on couvre les graines de maïs avec l'autre moitié du patate épilée. غادي نغطيو هذيك المايس الذره ديالنا بالبطاطا اللي باقا لينا لوطر موتي بالنصف الاخر، نغطيها كامله حتى ما يطرق لي كلشي تقريبا. وغادي نرجع معكم بطبيعه الحال نكملوا الوصفه ديالنا. كملتها، حكيت واحد شويه ديال الفرماج موزاريلا، وهذا اختياري، يعني اختياري غير باش تعطينا واحد شويه ديال الدوغيغ من الفوق. تقدري ديري غير تكتفي غير بشويه ديال الزبده من الفوق، عاوتاني ديريها تقطعي فيها طريفات وتفرتيها من الفوق، يعني حتى هذه كتكون كتجي حتى هي كتعطينا مذاق اكثر. ولكن انا بغيت شويه ديال الفرماج يعطينا واحد شويه ديال اللوغو ديال الفرماج ديال الملوحيه. هذا اللي درت انا موزاريلا، ماشي بزاف، يعني غير شويه، بحال غير درت شويه سبودريت شويه من الفوق، ماشي بزاف بزاف بزاف. درتها في الفران طيب على درجه 350 فرنايت او 180 درجه، ماشي بزاف ديال الوقت لان ديجا كلشي طيب فيها. خاص غير داك الفرماج اللي تكراتينا، ماشي الكفته طيبه البطاطا طيبه، يعني خصنا غير الفرماج اللي غادي تكراتينا. غير لو طون باش تكراتاني الفرماج صافي خرجتها، راها باقا سخونه. غادي نقطع منها واحد الطريف وغادي تشوفوها راه كتجي فيها واحد المذاق رائع لذيذ. وهاد الاكله راها مشهوره هنايا في كيبيك. سي دي باتي شينوا، سي لا فري روسيت دي باتي شينوا. مي الناس داروا ليها بزاف ديال التغييرات، زادوا عليها مطيشه، الناس اللي زادوا الخضره، الناس اللي ما كياكلوش كفته داروا هذا خضره بلاصه الكفته، يعني فيجيتاريان. دونك بزاف ديال التحسينات وبزاف ديال لي موديفيكاسيون يدخلوا لهذا الباتي. مي هذه سي لا روسيت الاصليه اللي كانت من زمان الناس اللي كياكلوها كوم باتي شينوا، اون روسيت كيبيكواز اللي كداولوا هنايا. وهذه هي الفكره تاع اليوم. هذه فكره ديال الباتي شينوا او الباتي شينوا، سي الباتي شينوا، ما عرفتش كيفاش نترجمها لكم بالعربيه. انا قطعت لكم واحد الطريف، شوفوا كتجي لذيذه لذيذه لذيذه، ونتمنى الله انكم تجربوها. ديجا كتجينا ما بين الحلو وما بين الملوحه ديال داك الفرماج، كتجي وهذيك القرمشه حتى هي من الفوق كتعطي واحد الكروكون حتى هي زوينه. كنتمنى الله انكم تجربوها. كتشوفوا طبقات، يعني طبقه ديال البطاطا، طبقه ديال الكفته، وفوق منه طبقه ديال المايس، ومن بعد طبقه ديال البطاطا غراتيني بالفرماج. كتجينا واحد المذاق كيجي رائع رائع رائع. تاكدوا بان وليداتكم غادي يحماقوا عليها وغادي تعجبهم بزاف بزاف بزاف. ونتمنى الله ان الفكره اليوم غادي تعجبكم، وبطبيعه الحال انا اكيد بانها غادي تعجبكم.
J'en suis sûre et certain que vous allez aimer cette recette, vous allez aimer l'idée, vous allez aimer le pâté chinois. Ben, je vous laisse pour aujourd'hui. À la prochaine إن شاء الله. نخليكم اليوم على هذه الفكرة وعلى هذه الفكرة ديال الباتي شينوا، ونتمنى الله أنك نتلاقاكم إن شاء الله في فكرة جديدة في أقرب وقت، وتكونوا إن شاء الله بصحة جيدة بإذن الله. والسلام عليكم. ما تنساوناش ديروا جيم، ما تنساوش ديروا البارطاج، والناس الجدد يفعلوا الجرس. N'oublie pas de mettre le pouce, le j'aime, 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 j'aime. N'oublie pas de partager. Et les nouveaux, n'oubliez pas de faire abonner. Merci beaucoup, à bientôt.